إذا كنت تولى حار ولا خطأ إملاء هبقى ملك فوق العادة ما جابتنيش ولادة أزقر فلفل يترقص ويقول كله اللعدة هاي يلزم دادة وزئير ملوش تأثير مقدرش أصبر لما أبقى ملك بقولك إيه لسه كتير على أحلامك دي ما تقوليش لا أنا بقول لا كلمته هو الحق أنا أقصد واحد زي خطير أنت تعرف مش محتاج لوزير لا كتير امشي الدنيا على هوايا مفيش كلام من ده أنا الأول والكل ورايا أعتقد أن الوقت قد حان وهقولها لك بصراحة بصراحة أنت مرستان وكفاية لو كان ده أسلوبك لعلمك هستقيل هطفش من كل عيوبك خلاص فضي الكيل آه انت يا دوبك عين لسانه طويل